أن تغيب بالغمام. مولاي مولاي يا مولاي مولاي أمير المؤمنين، كيف اخترتها شامنا، كيف اخترتها؟ جئتها هاديا متربصا متقلدا سيف الإمارة والجلد، أهديتها كتاب شهادة وفردوس يبكي في كمد، سطرتها حزنا عميقا يبلل الأزمان دمعا متقد. مولاي كيف اختلتها بلد البرد، مولاي خذ حصان الهداية وارتحل عنا، فقد أدميتنا مزقتنا وزرعتنا ثقلا يثبت الأرض. خذ وصاياك، خذ التعاليم واتركنا هنا، شهيد يواسي شهيد وألف ولد، يشهد أننا أحياء متنا، ويشهد أننا أحياء ذبنا، ويشهد أننا الأمل الصمد. فالشام وحدها أمنا، وأم الكون غيرها لا أحد. لتكن مشيئته. صل لأجلنا، نحن الضحايا، نحن الخطاة. رتب حيث شئت فينا الحروف، واملأ وجودنا زمنا، وابن فينا لنفسك هيكلك. يا حزن ما أثقلك، سكنتنا فأدمنتنا، ونثرتنا قطرات صدى ترنم لك. محوتنا كما تمحى الفراشات ما بعد الربيع، جثونا شموعا بمعبدك. يا حزن لماذا اخترتنا؟ كنا الزنابق تحيا بهامشها، كنا حماما، كنا وريقات غار تناجي السماء لتبعدك. كنا وكنا، وكنت الآثم الأنقى، ونحن المدانون بمحفلك. خذ ما طاب لك، خذ الذكرى، واتركنا دما تلهو على غبش الركام. خذ المن والسلوى، خذ الرؤيا، خذ ما شئت منا من عبير صارخ، خذ منا السلام. وابق يا حزن فينا عاشقا وقاتلا لنرتلك، فأنت الآثم الأجمل، ونحن الشعب ضحايا نكملك.